Now I am reciting the 99 names of Allah. هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح القلاق العليم القابض الباسط القاهر المؤتي الوتر السيد السميع البصير الحكم الرب اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور القريب الكبير الحفيظ المقيت الحسيب المبين الكريم الرقيب المجيب الرفيق الحكيم الودود المجيد الشافي الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد الجميل العلا النسير المالك المليك الحي القيوم الحي القيوم الحافظ الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الأكرم الظاهر الباطن الواسع المتعال البر التواب الديان الأفو الرؤوف الجواد المنان الطيب الغني الحفي العلي الستير القدير المولى المحسن الوارث المحيط السبوح ليس كمثله شيء وهو السميع البصير غفرانك ربنا وإليك المصير نعم المولى ونعم النصير يا ذو الجلال والإكرام سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر صدق الله العظيم.